أهلا حبيباتي، وش راكم؟ إن شاء الله الفيديو ديالي تلقاكم في أحسن الأحوال وأتم الصحة والعافية يا ربي. اليوم بديت معكم الفيديو كما راكم تشوفوا بهذه المشتريات البسيطة. قسمتكم بعض الأشياء اللي شريتهم، وهاد المنظمات البلاستيكية عجبوني بزاف، سورتو كي جا الشكل تاعهم فيهم هكذا وريدات وجاو ينغلقوا هكذا من الفوق، جاو بزاف شابين وكيوت، وسورتو لي كولور ديالهم. شوفوا هذا غوز وموف، يعني واحد الالوان دي كولور اتيرونت اللي كيما نقولوا بزاف شابين، وحبيت نديرهم هكذا للبنات في لا شومبر دي في. راكبوا على بالكم الاطفال وسورتو كي يكونوا بنات، يعني قد ما تشري لهم منظمات قد ما قليل. قلت هكذا يديروا فيهم يعني لي بروس تاعهم، ولا يديروا فيهم لي ستيلو، سا ديبون. وراكوا على بالكم انا توجور نحب نخالف لهم لي كولور هكذا باش ما يتلفوهمش. شريت هاد البطه الجميله تاني، عجبتني بزاف. هدايا بورت سافون عجبتني باسكو كي جات اون بلاستيك، كو على بالكم يعني كي طيح هكذا ولا ما يصرى لها والو. والثمن تاعها كشتوه ديجا باسكو هنا كنت مازال يعني ما ديزانفيكتيت، ما نقيت والو. اول حاجه قلت نوري لكم. وشريت هاد الطاسات ثاني، لا بغيتو تضحكوا عليا كانوا خاصيني في الصال دو بان، ويعني هذا وين جا الوقت ديالهم. شريتهم هكذاك في الغوز كلير، يعني معظم الاشياء كانت بلاستيكيه، وكما نقولوا كانوا في عفايس اللي خاصيني في الدار. شريت هذا تاني اللي راكم تشوفوا فيه، يعني اللي علقوا فيه الفخوتوار ولا البالي، يعني للامانه برك هذا ماشي انا شريته، شراه مولا بيتي. وقلت نحطوه هكذايا مع المشتريات باسكو مازال ما درتوش، وجابوا لي يعني اليوم. قلت حكي نركبوا ان شاء الله نعاود نوري لكم الشكل ديالو. ويعني فكره شابه كي ديري هكذاك تتهناي من البالي والفخوتوار، ما تحطيهمش على التير. شريت اون سباتيول تاني، اللي شوفوا لا سباتيول ديالي كيفاش ولات، راهي حالتها حاله كما يقولوا، ولات تعييني كي ندير بها لا شونتيي ولا كشعفسه طير لي. باغ كونطخ هذه جديده، شوفوا يعني ماشي هذيك اللي ديمونطابل، باش نتهنى هكذا اون فوا بور توت. شريت هاد لي مول تاني، شوفوا هادوما يعني شريت لقيت زوج انواع. لقيت لي الحديد تاعهم الشباب كيما هاد الكور وهاد لا فلور، ولقيت لي الحديد تاعهم شويه شويه كيما هذا الشكل تاع هدايا المستطيل، هذا اللي يجو بزاف بهذوك لي صابلي الطوال. شريت هاد لو مول سيليكون تاني باش نحضر فيه شوكولاته ان شاء الله. دائما تجي في بالي وما نلقاش لو مول هدايا. اكيد راح نشارك معكم الوصفات اللي نديرهم بهذا لي مول ان شاء الله. يعني كانت مشتريات بسيطه جدا، حبيت برك نشاركها معكم. وكما نقولوا نبدا لكم بها الفيديو. بالنسبه للمني اليوم ما كنتش يعني في داري، كنت في دار اختي. اول حاجه كان هدايا بالخميس، هذا الطعام اللي راكم تشوفوا فيه يعني طعام بالخضره واللحم غنميل. كانت طيبه بيان سور كي لحقت انا وكامل. قلت نشارككم برك بعض اللقطات من العشاء اللي كان هكذايا عشاء تقليدي. وبيان سور يعني ماشي اللي نغيب عليكم، واكيد اكيد نقول لكم واش طيبنا واش درنا. يعني كملوا الفيديو الاخر، كاين بزاف وصفات شابين اللي درناهم يوم الجمعه. وبالمناسبه يعني نقول لكم جمعه مباركه وطيبه لكل المسلمين ان شاء الله. وان شاء الله يعني ربي يخلي لكم كما يقولوا صحيحتكم، ويخلي لكم اعز الناس ليكم يا ربي. وكما نقولوا ان شاء الله هذا العام الجديد يكون كما نقولوا يجيب لنا معاه غير يعني لا جوا والعفايس الملاح. ان شاء الله يكون عام خير علينا، وكما نقولوا يروح هذا الوباء ويتبدل حالنا باذن الله. انا كما قلت لكم صورت لكم برك بعض اللقطات من العشاء ديالنا اللي كان عباره على طعام هكذايا بالخضر. هذه هي يعني الماكله تاع الشتاء. وهنايا هدية اليوم الجمعة، هذه الصباح يعني الفطور ديالنا كان عبارة على ميني بيتزا بلا سوب. ولا هنا الفطور طيباتو خديتو، والعشاء يعني كان لو تور ديالي انا اللي درتو. ونقول لكم يعني واش طيبت، وانتم قولوا لي رايكم في التعليقات ان شاء الله. بالنسبه لي ميني بيتزا، هذه الطريقه اللي سبقت وشاركتها معكم. برك هيكم عندها هاد لو فور تاع هنا. كانت طاحت لي كنت نضحك، قلت ماشي اللي نعاود المقطع صاغبه تو الموند، خليها نقلبها برك هنايا. عجبني هاد الفوغ هذا تاع السعاده، يعني فيه كيما نقولوا
واحد لو بلا اللي كبير بزاف وديري فيه الكميه تاع لاباط ديالك على جهه. يعني يهني واش نحكي لكم ما شاء الله. بالنسبه هكذا لي ميني بيتزا ولا حتى الكاطو تاع العيد، يعني طيبيه اون فوا بور توت، ماشي اللي تقعدي طيبي بسنيوه برك. يعني هو كيما نقولوا المشكل ديالو انه يوكيبي شويه بلاصه زياده. هنا هاد لي ميني بيتزا يعني طيبتهم كيما طيبتهم بليتو اختي. انا برك خرجتهم هكذا من الفوغ وكملت ندير لهم طون. هنايا طون على طوماط بيان سور، تفغسيهم باي حاجه نتيا حبيتيهم. وكما نقولوا نوعوا شويه في لي مينو ديالنا باش هكذايا ما نملوش، وكما نقولوا نصنعوا توجور هذيك الاجواء العائليه. وكو على بالكم يعني كي تكون هكذا لما قد ما كما نقولوا قد ما طيبي قد ما قليل. ربي ان شاء الله يدوم لماتنا كامل ويدوم فرحنا كما يقولوا ان شاء الله، ويلاقينا غير في الخير يا ربي. هنا انا نحب توجور يعني كي هكذا تكونوا يعني كي نكونوا هكذا انصامبل، ولا نحب توجور ندير هكا عفايس سبيسيو يعني اللي يحبوهم دراري واللي يفرحوا بهم. هنا كيما راكم تشوفوا البيتزا ديالي ما خداتش وقت كبير، واحد ربع ساعه هكذاك طابت. كيما كنتوا تشوفوا كنت ما شعلتلهاش من الفوق، طيبتها هكذاك من التحت برك كوم سخانه هكذاك تاع الفور قويه بزاف. تحمر تاني الوجه ديالها ومن بعد درت لها هاد الطون على طوماط. تقدروا حتى تزيدوا لها هذاك المعدنوس مقطع. انا برك ما درتوش باسكو هاكو على بالكم الدراري يقعدوا ينحوا فيه ويعاودوا هكذاك يفرزوا في كل حاجه وحده. جو بريفير ما نديرولهمش هكذايا في البيتزا. من هيك تاني هذاك الجبن وجدته هكذاك رابيتو وعاودت درت هكذايا من الفوق. والفوق ديالي كان مازالو سخون، يعني نخليه نقصلو بيان سور ونعاود ندخل لي ميني بيتزا دخله خرجه. يعني قيس برك ما يدوب هذاك لو فرomاج وبيان سور كونسومي شو. وهذا هو يعني الفطور ديالنا اللي كان عباره على اون سوب تاني. هنا هذه سوب يعني مخلطه بطاطا كورجيت زروديه حشيش معدنوس طوماط كرافس البصل، يعني ميلونج من كل شيء. وشنو ما فيها ني لحم ني دجاج. طابت هكذاك جات بزاف بنينه وجات اختي ترى. وكو على بالكم يعني الفوائد تاع لا سوب ماشي حتى نحكي لكم عليهم. ونحبوا توجور هكذا مع الميني بيتزا ولا مع الخبز تاع الدار، ولا باسكو لو كان نديروا لهم لا سوب وحدها اكيد ماشي اللي راح ياكلوها. لازم توجور نرافقوها بحاجه بنينه، يعني لازم تكوني انتيليجنت في الكوزينه هذيك. والحاجه اللي تحبيهم ياكلوها ويستفادوا بها صحيا توجور لازم تطبعي لهم معاها الحاجه اللي هما يحبوها باش هكذايا كيما نقولوا تجوزي هذه بهذه. هادو هما لي ميني بيتزا ديالي. وشوفوا الشكل تاعهم شحال جا يعني الشباب، والشباب فيهم كامل انهم جاوا بنان خفاف. يعني اليوم تفكرنا رمضان بهذا المنيو. بالنسبه لابخيميدي باسكو كيما قلت لكم يعني شاركت لكم كاع شويه من الفطور، شويه من الكوتي وشويه من العشاء. عجبتني هاد تاني هاد لاباغاي اللي لقيتها عند اختي اللي تعصر الفاكهه هكذايا. شاركتها معكم تاني باسكو الجو تاعها جا بزاف بنين. والحاجه يعني المليحه فيها كامل انك ما تنقي هذيك التشينه، ما تقسميها يعني ما تنحي لها هذوك العظام ما والو. ديري حبيبات ديالك هكذاك وتضغطي عليهم من الفوق ويخرج عندك هذا العصير لو بور هكذا ان بور جو اللي يجي بزاف ثقيل بيان سور. ومن بعد باسكو فيه هكذا كميه من الزاست، ويعني اللي يقطع لك كميه كبيره بيان سور راح تخلطيه مع الماء ماشي اللي تخليه هكذاك. يعني لاباراي هذه عجبتني بزاف. سي بوغ صح حبيت نوريها لكم بالكش وحده مهتمه ولا تحب هكا يعني تعصر الفاكهه بلا ما تنقيها ولا سا اكزيست. هاد لاباراي بزاف هايله وثمن تاعها يعني تاني ماشي غالي بزاف موافق. و ان ميم طون كيما كتشوفوا يعني فيها اشكال وديزاينات بزاف. يعني تقدري تلقايها في هاد الالومنيوم، تلقايها في لو بلون، يعني نتيا واش حبيتي في الكوزينه ديالك. بالنسبه يعني الكميه تاع التشينه اللي درت هنايا قرابه واحد الكيلو هكذاك تاع التشينه. هنا كنت نوري لكم من الفوق باش تشوفوها كيفاش دايره. وكل مره يعني ديري 3 حبات وبيان سور يعني ماشي غير بالتشينه، اي فاكهه اللي تحبي تعصريها بالجو ديالها، يعني تفاح ولا مشماش ولا اي خضره موسميه تستفادي بها. وكما نقولوا تستفادي
بالجو ديالها بطريقة سريعة سريعة جدا، ويكون هذاك العصير طبيعي 100%. هنا كنت نوريكم في لي فيتيس تاعها، فيها يعني 1 و 2 حتى 3. انا كنت نستعمل في لا فيتيس موين. وهنا نوري لكم يعني هذه الطريقه تاع جو، يعني ولا اسهل. شوفوا يعني هذاك الكيلو ولا ما يلحقش ميم با كيلو، باسكو ابوبري ماشي اللي وزنتها. يخرج لك بريسك واحد الخمسة حتى يعني حتى 6 ريتلات ما. هنايا شوفوا درت ربع تاع القرعه ديالي هكذا من هاد لو جو بيور هدايا، ودرت له 2 مغارف سكر. بيان سور السكر على حسب الاذواق، كاين يعني يكتفي حتى بالذوق الطبيعي تاع تشينه وحده، سيرتو الا كانت تشينه حلوه، ولا حتى ديري مغرفه وحده. ومن بعد نكمل لو ريست كامل بالماء، بيان سور الماء اللي يكون بارد، باش هكذايا الجو ديالنا نقدروا نستهلكوه تو سويت، يعني ماشي اللي تزيدي تحطيه في الفريجيدير وتزيدي تسنايه يبرد. يعني هاد الاله عجبتني بزاف، سورتو كي تحضر لك هكذاك لو جو سور بلاص، باسكو كي ما يكونش يعني عندك هذاك لو جو حاضر هكذاك في الكونجيلاتور، ديري هكذايا تشينه هكذاك طازجه وتحضري هذاك العصير ديالك. وهنا كما قلت لكم درت لكم بعض اللقطات برك من هنا الكوتي ديالنا، درنا هكذا جو، وكنا بيان سور درنا قهيوه وقهيوه هذيك تاع العصر ما صورتها لكمش، صورت لكم برك هذا الجو باش يعني جو بروفيت نوري لكم هذيك لاباغي عجبتني بزاف. واكيد صورت لكم العشاء، راني مصباح نقول لكم العشاء باسكو انا اللي طيبته باش هكذا تخليوا لي رايكم في التعليقات ان شاء الله. هذا هو الشكل تاع الجو ديالي، يعني يجي مخفيف ما ثقيل، وتجي لا كولور ديالو هكذا بزاف هايله. وسورتو يعني انا شخصيا ما نحبش فيه السكر بزاف، تجي هذيك المروريه تاع هذاك يعني القشره تاع التشينا تجي بزاف بنينه في الجو ديالنا. يعني نتمنى اني يعني وريتها لكم تري بيان هذيك لاباغاي، وكاش وحده يعني حابه تشريها ولا مهتمه بيان سور تخلي لي في التعليقات، ونخلي لكم يعني منين شراتها والثمن ديالها اكزاكت. هذا هو الجو ديالي، يعني ولا اروع، عصير طبيعي 100%، واللي يتحضر يعني في رمشة العين. وبالنسبة بالعشاء ديالي كان عبارة على كباب، ولا يعني كل واحد كيفاش يعيط له، هذاك المحشي تاع لا فيونداشي اللي تقدري ديريه باللحم بالدجاج بالدند، يعني نتيا واش حبيتي. اول حاجه هنا حضرت له التتبيله ديالو. كيما شفتوا جبت هاد لاشواغ، درت فيه كميه معتبره من المعدنوس، درت 2 حبيبات تاع بصل، ودرت سنينات تاع الثوم، درت يعني واحد 5 ولا 6 حبيبات تاع الثوم هكذاك. ونرحي كلشي كيف كيف. و اونتر طون بيان سور راني وجدت هنايا درت نورمالمون هذيك الهبره تاع الداند، يجي المذاق تاعها بزاف هايل، يعني اون ديغي لا فيوند روج، يعني ما تفترقش تماما على اللحم مرحي. رحيت هاد الكميه تاع البصل والثوم والمعدنوس كامل كيف كيف. نحاول برك انه يعني الخليط هذا يكون مرحي تري بيان، باش يعني ما يجيش المذاق ديالو كيما نقولوا يجي ظاهر هكذاك في لا فيوند ديالي. يعني نرحيه لي تري بيان، ومن بعد نجيب كميه تاع اللحم اللي عندي كيما راكم تشوفوا هكذا. ندير لها اول حاجه الزيت، يعني هنا كانت يعني فايته كيلو ونص، سي بور سا درت كيما شفتوني، يعني درت واحد مقدار 2 مغارف تاع ماكله زيت. ندير هذايا الخليط اللي درته تاع الثوم والبصل والمعدنوس. بالنسبه للتوابل، التوابل هنايا درت الكمون، درت الفلفل عكري، درت الحلو والحار. الحار ما كترتش، وهذاك العكري يعني درته على جال لا كولور روج ديالو، على بالكم الحار هذا كيجي جينيرالمون اورانج. درت شويه قزبر مرحي، درت شويه كركم يعني كميه قليله جدا، ودرت شويه تاع راس الحانوت. انا هنا ما درتش الفلفل الكحل باسكو ما يحبوش الكو ديالو، يعني هذا الكباب هذا الاصلي يجي فيه شويه تاع فلفل الكحل. انا هنا ما درتش، يعني للامانه برك راني نقول لكم واش درت واش ما درتش، انتوما تقدروا ديروا له الفلفل الكحل يجي المذاق ديالو رائع. والشابه كامل هنا اختكم قريب نسات الملح، قلت مزيه تفكرت، يعني كنت نصور ومن بعد قلت مزيه تفكرت الملح، باسكو على بالكم الحاجه اذا كان طابت مسوسه يعني ديري لها واش ديري لها ماشي اللي تجي بنينه. هنا درت هاد المغرفه الاولانيه في المقدار تاع كيلو ورطل تاع اللحم، عاود خلطت ودقت، بانت لي يعني
بلي مازالت مخصوصه شويه، زدت لها نص مغرفه، يعني درت نص مغرفه ونص من الملح. خلطت كامل هذوك المكونات كيف كيف، ومن بعد خلطهم الاما باش تجانسوا لي كامل. راكو على بالكم يعني بالمغرفه يعني ما تقدريش تخلطي العفايس كامل. ودرتهم بهذا الشكل اللي راكو تشوفوا فيه، يعني نحاول اني نشكل كوريات هكذاك في يدي، ومن بعد نبسطهم بهذا الشكل البيضاوي هكذايا، ونحاول يعني انه الشكل تاعهم يكون كامل متساوي. بالنسبه للحجم يعني على حسب نتوما واش حبيتوا، انا درت هذاك يعني الحجم الكبير باش هكذا يعني كيما نقولوا كل بلا هكذا كديري فيه 4 ولا 5 يجوا هايلين ما شاء الله. ومن بعد كيما راكم تشوفوا درت لا بانينوز ديالي، درت لها شويه تاع الزيت بيان سور، حطيتها تسخن اول حاجه باش ما تلصقليش. وهنا يعني كومي ناستيس برك البانينوز كي نحبوا نقليو فيها يعني نشويو بليتو فيها اللحم هكذايا ولا الدجاج، ما نسناوهاش حتى تسخن تري بيان، يعني وهي تسخن وانا نحط باش هكذايا، يعني ماشي كيما لو بان هذاك لو بان تاكوس ولا لي ساندويتش نسناو حتى تسخن تري بيان باش نحطو. نو كي يكون هذا اللحم ولا لي بروشيت يعني هي تسخن وانتيا راكي تحطي، باسكو علاش هادوما هاد لا فيوند وكامل ما تاخدش وقت كبير باش طيب، سورتو اذا كان يعني زيرتي عليها هكذاك من الفوق وكانت سخونه بزاف راح تتحرق معاك. باغ كونطخ الا كنتي منقصاتي لها شويه وكيما نقولوا حطيتيها يعني بالسخانه تاعها اللي طيب اللحم ديالك، ماشي اللي ياخذ وقت كبير. هنا كيما راكم تشوفوا بيان سور قسمت الكميه، طيبت فيها واحد 3 فوا باش ما نلصقهمش بزاف في بعضهم. ومن بعد نعاود نضغط عليها من الفوق هكذايا، ونحاول يعني نضغط تري بيان باش نبلاطيهم شويه هكذا كيولي الشكل ديالهم رائع، يعني ميم با واحد 2 ولا 3 مينوت ونشوف يعني حالتهم كيفاش ولات. هنا كنت نحي لكم في لافابور باش تشوفوا تري بيان كيفاش جاو. ومن بعد نحاول نقلبهم بالوحده كيما راكم تشوفوا هكذايا، يعني ما نتقلق لهمش كامل، نقلبهم بالوحده. وهنا يعني جو ميكسكوز للحس تاع الدراري، راكم على بالكم من لما يعني وكيكونوا كامل الخيات كيف كيف يعني قد ما سيت نحي لكم الحس قد ما بان. فوالا هذا هو الشكل ديالهم، نخليهم هكذا يتحمروا تخي يعني اونتو خداو معايا واحد 10 دقائق وكانوا واجدين. بالنسبه للطبق اللي رافقت به الكباب ديالي هدايا، درت رز يغلي، هذاك الرز درت فيه شويه ملح ودرت فيه شويه زيت بيان سور باش ما يلصقليش، ودرت فيه مغرفه تاع قهوه من الكركم باش هكذا يجيني لا كولور ديالو هذيك الصفرة الشابه هكذاك. ويعني كيما نقولون انديكوريه شويه شويه. زدت شلاضه سالاد فيرت اللي درتها يعني عادي يعني بطوماطيش الزيتون ورافقتها بالجبن الابيض هكذايا. وهنايا اكيد شاركت معكم بعض الكواليس من الطاوله تاعنا، اكيد هنايا قبل ما ينطموا باسكو الريحه كانت دايره حاله. وشوفوا هنايا يعني سبقت حطيت للدراري وكلتهم تري بيان باسكو ما يخليونيش نصور كيكونوا كامل كيف كيف هكذاك وتعجبهم هذيك الريحه البنينه، وليت يعني عشيتهم هما الاولانيين. ومن بعد صورت معكم يعني الطابله تاع لي زادولت هكذا غير بغرضي. وهذا هو الشكل النهائي ديالو، نتمنى يكون عجبكم ونكون يعني كنت خفيفه ظريفه عليكم وتكون عجبتكم هذا الفيديو ان شاء الله. وما بقى لي دوكا نقول لكم تبقاو على خير والى اللقاء الفيديو لاحق ان شاء الله. اذا كان عجبتكم الفيديو بيان سور ما تنسوش جيم كومونتير والبارطاج وباي.